بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا الواحد مننا في غير هذا المكان ينام ملء الجفون مرتاح ولا عليه من شيء، والحمد لله. عياله معاه، أولاده معاه، هم مستأنسين به وهو مستأنس بهم، هم مطمئنين وهو كذلك مطمئن، والله يزيدكم راحة واستئناس واطمئنان وأمان. ولكن هل فكرت في هؤلاء الغلابة، في هذه المسيكين؟ هل فكرت في هؤلاء الناس، هذه البيوت؟ هل أديت حق شكر الله نعمة الأمن والأمان والسلامة والاطمئنان والعافية اللي ربنا أكرمك به، بينما هؤلاء الضعفاء والغلابة والفقراء الذين صبروا على الابتلاء، أوذوا في الله وتحملوا، هجروا في الله وهاجروا، أخرجوا من ديارهم عنوة وظلما وبطشا وقسرا. كثير منهم مات غريقا، كثير منهم مات شهيدا، كثير منهم ما زال يطالب بحقوقه، ولكن أنى له ذلك إذا كان الخصم هو القاضي. الدول الإسلامية العالمية التي تتفرج على هذه المأساة الإنسانية، هذه الكارثة، هذه الجرائم الكوارثية التي تمارسها الحكومة البورمية الفاشية الغاشية الطاغية الظالمة على هؤلاء الضعفاء من أراكان أصيلين، عرق أصيل في أراكان الروهنجية. افترت عليهم الحكومة وقالت إنهم دخلاء. كيف دخلاء وهم أصلا نزعت منهم المواطنة في عام 1942؟ الآن كم سنة وما زالوا يقولون أنتم دخلاء. كيف دخلاء وقد كانوا ملوكا على أراكان 3 قرون وهم يحكمون أراكان؟ كيف دخلاء وهم ملوك وحكام في أراكان 3 قرون، أكثر من 300 سنة؟ كيف دخلاء وقد كانت مملكة أراكان قبل أن تتكون حكومة بورما، قبل أن يأتيها الاستعمار البريطاني، قبل أن يأتي الاستقلال بعد الاستعمار بكثير، كانت مملكة إسلامية اسمها أراكان. فكيف دخلاء؟ ولكن من ينصف المظلوم؟ إن كان هذا المظلوم ضعيف، إن كان هذا المظلوم مسلم، إن كان هذا المظلوم لا مال له، إن كان هذا المظلوم لا قوة له، إن كان هذا المظلوم نزعت منه المواطنة، إن كان هذا المظلوم مورست فيه السخرة، إن كان هذا المظلوم أجبر على التهجير والتشريد، إن كان هذا المظلوم حرم من التعليم في بلاده، ما تعلم، ما وجد مجال يتعلم، بل كان يفرض عليه الجهل فرضا، إن كان هذا المظلوم في دياره يعيش كأنه غريب، بينما الأغراب يعيشون أحرارا طليقين. أي معادلة وأي قياس! هؤلاء صبروا على البلاء وخرجوا من ديارهم ليس لأنهم كانوا جيع، ليس لأنهم كانوا لا يجدون ما يأكلون ولا يختاتون، بل خرجوا من ديارهم حفاظا على الدين، حفاظا على الإسلام، حفاظا على الإسلام خرجوا من ديارهم. إخواني المسلمون أناديكم، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، إخوانكم قالوا ربنا الله وما زالوا يقولون ربنا الله، خرجوا من أجل هذا الدين، أفتتركونهم بهذا الشكل؟ لا تسألون عنهم، لا تواسوهم، لا تساندوهم، لا تشاركوهم آلامهم وأحزانهم، لا تناصرون قضيتهم. إخواني، يا من حباه الله العقل الرشيد والفكر السديد والعلم، ناصروا إخوانكم المسلمين، هؤلاء إخوانكم المسلمين، ناصروهم وناصروا قضيتهم، ارفعوا قضيتهم في جميع المحافل العالمية والتنظيمات الدولية،
حتى تكون لنا ضجة عالمية كبيرة من كل مكان، كل مسلم في كل مكان يصرح ويصرخ وينادي ويطالب بحقوق الروهنجية حتى يعودوا إلى أوطانهم سالمين معززين مكرمين. الأمل فيكم يا معشر المسلمين كبير، وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أنتم قدها وقدود. إن شاء الله تناصرون إخوانكم، إن شاء الله تناصرونهم، إن شاء الله تساعدونهم، إن شاء الله تساندونهم، وسيتحقق بإذن الله الحق ولو طال أمد الظلم، لكنه يوما ما سيزول. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.